ونصلي ونسلم على سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا أحبة، كل إنسان يعرف نفسه ويعرف حياته ويعرف كل شيء. هل هو ظالم لنفسه؟ هل هو ظالم لغيره؟ هل هو إنسان عدل؟ لأن السماوات والأراضين وما في هذا الكون يا أحبتي في الله خلقه الله للعدل. أنت قد ترى أنك ما أنت ظالم، وأنت أكبر ظالم على وجه الأرض. بماذا يا أخي المسلم؟ يا أخوانا، قضايا الآن تشعبت في قضايا الإرث بين الناس وبين العوائل، وهو يظن المسكين إنه على حق جالس، وإخوانه المساكين وأخواته وأقربائه. يا أخي بر عن ذمتك وروح أنت واجمع الورثة كلهم، اجمع الورثة أنت المسؤول، أنت الوكيل. وكلوك لا سألوك ولا حاسبوك ولا قالوا لك أي شيء، سكنت وما قصرت إذا كانك عملت شيء لله للورثة أو للأيتام هذولا بينك وبين الله. أخوانك لا تظلمهم يا أخي المسلم ويا أخت المسلم. احذر، فدعوة المظلوم ليس بينها وبين الله حجاب. وبعض الناس يلجأ والعياذ بالله لأمور ثانية، للسحر، يسحر قريبه أو يعمل له شيء ويدمر حياته، وهو في الأصل هو الذي يتدمر. انتبه يا أخي المسلم، هذا إنذار. إذا كانك عدل وتخاف الله وتراقب الله جل وعلا، خلص ما في رقبتك. والله إنك محاسب، سوف تدخل الحفرة وأدخل الحفرة وتحاسب. وأولادك بعدك والله يأكلون الذبائح ويتقسمون الإرث ولا يحسب، أنت اللي تتحاسب. أمس يكلمني واحد مات أبوه، كان ظالمه أبوه يقول تكفى يا ابني فلان، سامحني والله إني أعذب في قبري. هذه نصيحة. أما كل إنسان سوف يأخذ حقه في الدنيا أو يأخذها في الآخرة. أسأل الله أن يهدي ضال المسلمين من الإنس والجن، ومن أراد خيرا لأهله وأخوانه وأقربائه أن يصب عليه الخير من السماء، ومن يريد غير ذلك أن يهديه وبين الله حجاب. وبعض الناس يلجأ والعياذ بالله لأمور ثانية، للسحر، يسحر قريبه أو يعمل له شيء ويدمر حياته، وهو في الأصل هو الذي يتدمر. انتبه يا أخي المسلم، هذا إنذار. إذا كانك عدل وتخاف الله وتراقب الله جل وعلا، خلص ما في رقبتك. والله إنك محاسب، سوف تدخل الحفرة وأدخل الحفرة وتحاسب. وأولادك بعدك والله يأكلون الذبائح ويتقسمون الإرث ولا يحسب، أنت اللي تتحاسب. أمس يكلمني واحد مات أبوه، كان ظالمه أبوه يقول تكفى يا ابني فلان، سامحني والله إني أعذب في قبري. هذه نصيحة. أما كل إنسان سوف يأخذ حقه في الدنيا أو يأخذها في الآخرة. أسأل الله أن يهدي ضال المسلمين من الإنس والجن، ومن أراد خيرا لأهله وأخوانه وأقربائه أن يصب عليه الخير من السماء، ومن يريد غير ذلك أن يهديه أو يأخذ عمره ويبتليه حتى يصحى. نعم. فنحن وأنا عن نفسي والله أنا أدعو الله جل وعلا، أدعو الله على كل ظالم. صلى الله وسلم على سيدنا محمد. قناة نور الإسلام، أخوكم عبد الرحمن الوادعي. إنذار.